تأمل ابن عمي. اخ. قاعد ابن عم قاعد. يا عباس عشرة مصلحة ما نعرف نطبها. اي. عشرة مصلحة ما نعرف نطبها، ما نعرف نطبها. نبو منك. والنعم منك. عشرة مصلحة اللامي ما نعرف نطبها. الله. فدوة. صح لسانك حبيبي. وهاي القبلة تقتل والعيون كبار، تغر غيرنا بس يمنا نشطبها. والله هلا. الله. اريد من حلقك احمد الكرادي. والنعم منكم من احمد الكرادي. اي والله ونسنا. احمد الكرادي. اي. وجوه ما دورنا قلوب، صاحبتي لو محترقه كيلها خطبها. الله. فدوة لحلقك. الله الله. قلوب دورنا ما دورنا وجوه. اقلب الدنيا على مودك. ما دورنا قلوب. اسمع وتونس. والله تخسر لا تعقل بالله. الله الله. صاحبتي لو محترقه كلها اخطبها اخطبها. اخطبها. نجيب السولار ضيف. ولك حاسبين من الغرب شاهية، دوم بالقعدة انعزم ماني مجال. ليش؟ شو تريد؟ كرت. نعم منك. دور عالم. هي مو باعمارها تميز العقول، احسن من اسمع كبار وتونس، عندنا اسمع شقد وتونس، جهال. الله الله. واذا ما عجبك قلت هذا ما راح تجي التليفون. فطعت انا الله اشتعل. بيك بيك بعد. هسه بيك. بيك بالك ما طافي، اشتعل مو هسه، اشتغل مو طفى. اشتغل اشتغل. ايه. اي اي اي. شنو هاي؟ ونستني وعلي سالم راسك. وعلي وتلوم وقلت يم الناس ناس ما لام. وصرت مثل الذي نام. ما لام. هو ابو فلحه شو وقت تغرد ابو فلحه؟ ابو كريره ما طفت الجوزه. ولد اقول لك ولد بس شوي.